تبعي تبعي ملي بديت football في CRB، les critiques اللي خلاوني نلحق هاك، وانا نشكرهم هادي les critiques، فين نزيد نشكرهم parce que هما اللي ما يخلوني نزيد اكثر.